جنة، شفتك لما بالفيديو على قناتك لما أعلنتي إسلامك ونطقتي الشهادة بكيتي، صح. شو كان شعورك؟ مرحبا يا جماعة، أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد على قناتي زادة. اليوم معنا ضيفة بتجنن، كثير حلوة، كثير بحبها شخصيا. جنة، حبيبة قلبي جنة الكورية، البنت الكورية. طبعا هي يوتيوبر، عندها على اليوتيوب أكثر من 700,000 متابع ما شاء الله. جنة أهلا وسهلا فيكي. أهلا فيكي يا عمري. طبعا يا جماعة جنة زي ما بتعرفوا أسلمت من عدة أيام، حبيت أنا أعمل معها فيديو على قناتي أستضيفها مقابلة وأسألها أسئلة كيف كان شعورها وشو كانت قبل الإسلام وهلا وشو الإشي اللي خلاها تسلم يعني. وطبعا رح أعمل فيديوهات على قناتي وعلى قناتها، فيديو على قناتي وفيديو على قناتها. قبل ما نبدأ هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب لقناتي زادة ولقناة جنة، رح تلاقوها بصندوق الوصف تحت عندي. ما تنسوا تضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي، حتلاقوا كل الروابط بصندوق الوصف. بسم الله، يلا نبدأ بالفيديو. أهلا فيكي جنة. أهلا. كيف حالك؟ الحمد لله، أنت كيفك؟ الحمد لله أنا منيحة. حابين نعرف الناس عليكي أكثر طبعا. أنا شو جنة اسمك الحقيقي؟ أنا جنة واسم كوري إيجين، وأنا من كوريا الجنوبية وعمري 25 سنة، وحلة في الأردن أدرس عربية عامية لأول مرة، وكمان أصور فيديوهاتي. طبعا يا جماعة جنة زي ما حكت اسمها الحقيقي جيم أو إي جيم. تمام؟ فهي اختارت اسم جنة. ليه اخترتي اسم جنة؟ عشان جين يعني هاي بالإنجليزي زي جي، وأنا شفت جوجل وجي جي جي جي، ولما شفت جنة كتير حبيت الصوت وكل شيء يعني. الاسم جنة تعرفي الجنة هي الجنة عند الله سبحانه وتعالى. الرسول صلى الله عليه وسلم حكى عن الجنة فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قد ما الجنة حلوة احنا ما عمرنا نتخيل ايش فيها اشياء ولا نسمع عنها اشياء. فاسمك ان شاء الله على مسمى. كثير حلو حبيبتي. جنة، شو درستي بكوريا؟ أنا تخرجت من الجامعة في قسم اللغة العربية. وليش اخترتي اللغة العربية تحديدا؟ كنت كتير حب اللغات الأجنبية بشكل عام من زمان، وحبيبي السابق نصحني أدرس عربي. سمعنا يا جنة إنه أغلب سكان كوريا ملحدون، ما عندهم دين يعني ديانات معينة، شو السبب؟ شو السبب؟ عشان ثقافتنا يعني هيك ما في ديانة كتير. زمان من زمان كان في ديانات كتير، عشان هيك هم متشوشين يعني دين كتير يعني، عشان هيك بشكل عام وما كان في دين زي الإسلام. هاي ثقافة كمان إسلامية، زي هيك إحنا ثقافتنا يعني زي ملحدين. وطبعا يا جماعة سألت جنة أنا قبل المقابلة هل تدرس الديانات يعني، هل احنا عندنا بالمدارس بالعرب يعني عندنا انه بدرسوا مادة الدين بالمدرسة، بس هل انتم عندكم بدرسوا الدين بالمدرسة؟ لا، ولا اسلامي ولا مسيحي ولا اي مادة؟ عن جد ما في شيء، ولا بيحكوا لكم اي شيء عن الدين. طبعا هذا شيء كثير صعب لانه المدارس لها دور كثير بانه تعلم يعني الاطفال. جنة، شو رايك تحكي لنا ليش صرتي مسلمة؟ عشان كان بدي الدين. بعد ما صار في مشاكل كتير في الحياة والصعوبات، وانا فكرت زي شو الحياة، ليش الحياة هيك، انا ليش هون، ليش قلت عشان هيك فكرت وكان بدي الدين، وانا حاولت اروح على الكنيسة ومسيحية ودرست يعني ديانة بشكل عام هيك، بس انا حسيت انه الاسلام عن جد في سلام، بس في اسلام، وحسيت في سلام في الاسلام وهيك. جنة، انت حبيتي شخص مسلم زمان، انت ليه ما فكرتي وقتها انه تسلمي بهذاك الوقت لما كنتي معه؟ عشان كنت مش كتير مهتمة بالدين هذاك الوقت، يعني كنت يعني ملحدة، بس عن جد شوي شوي بشكل كتير طبيعي، عشان كتير حبيته يعني، حبيت كل شيء منه، وحتى شخصية عشان ممكن مسلم كان كتير لطيف، عشان هيك شوي شوي تعلمت. سامعين يا جماعة، أهم إشي بمعاملتنا مع الآخرين سواء ملحد مسيحي شو ما كانت ديانته هو المعاملة. الدين المعاملة، إذا كانت معاملتك حلوة مع الأشخاص من ذوي الديانات الأخرى أو الملحدين ممكن يكون سبب في إسلامهم. أنا يعني ما كان في وقت كتير صعب بالحياة،
معه، بس بعد ما تركنا أنا كان عندي كتير وقت صعب عشان هو أو هيك، عشان هيك بلشت أفكر في أو دين أو حياة أكتر، عشان هو عرفت عن الإسلام وعشان هو أنا ممكن إسلام. بضارة النافعة حبت شخص مسلم بعدين تركه، فهي بتقول إنه أنا ما كنت بالبداية وأنا معه مهتمة بالإسلام، فلما إحنا تركنا عشت وقت كتير صعب وطويل إنه أنا أنسى وحدا يخفف عني. طبعا احنا عنا المسلمين الصلاة الدعاء، بنعرف انه ربنا معنا بيعوضنا، ننسى الله بنسيك بيعوضك بالاحسن، بيساعدك، بتشكي له بتبكي له. بس كشعور ملحد ما في رب ما في دين، شعور صعب انه يبكي لحاله وما حدا يخفف عنه، يعرف انه ما في اشي ممكن ينسيه، ما في حدا ممكن يساعده. حست بهاي المرحلة انه هي بحاجة لدين يساعدها، لرب تشكي له تبكي له، يحسسها بالامان بالسلام. فجدا رائع سبحان الله، يعني البضارة النافعة. حلو كثير الجو، حبيت يا شو اسمها جنة يا جنة. اوكي. جنة يا جماعة لما كانت بدها تسلم هون عنا كانت خايفة كثير تسلم، كان عندها مخاوف. شو هاي المخاوف اللي منعتك بالبداية انه تسلمي؟ أنا فكرت لما نفكر كملحدين أو ككوريين في إسلام، زي إنه مبين كتير صعب عشان الحجاب و5 مرات صلاة والصيام، وحتى أنا جربت صيام بس كان كتير صعب. وأنا فكرت لما أسلمت يعني بعمل كل شيء على طول. يعني جنة فكرت انه رح تعمل كل اشي مع بعضه، لازم خلص مجرد ما هي اسلمت تتحجب، تصلي كل الصلوات، القرآن، الصيام، كله مع بعضه. بس جنة ما بتعرف انه حتى الرسول صلى الله عليه وسلم محمد لما رب العالمين يعني خلص مكنه من الرسالة، القرآن الكريم لما نزل على سيدنا محمد ما نزل مرة واحدة. ليه؟ لأنه صعب كل إشي مع بعضه، كل تعاليم القرآن الكريم الإنسان يلتزم فيها مرة واحدة. نزل على فترات طويلة القرآن الكريم بآيات بسور بآيات. ليه؟ لحتى الناس تقدر تتعلم شوي شوي وتطبق بطريقة صحيحة. فإحنا يا جماعة لما نشوف شخص أسلم ما بيصير أول ما نشوفه ليش مش محجب، ليش كذا ليش كذا. إحنا بالعكس رويدا حبة حبة إحنا بنساعد الشخص يتعلم شوي شوي عشان يقدر يمشي بطريقة صحيحة. واو، معلمة قرآن. يا حبيبتي يا جنة. طبعا يا جماعة أحكي لكم شغلة، يعني أنا من الأشخاص اللي ما بحب إنه بس نتلقن يعني اعمل سوي، لا، إنسان لازم يعرف ليش، لازم شوي شوي، يعني مش إنه بس مثلا يلبس الحجاب ومش عارف ليش الحجاب، يصلي وهو بس حافظ مش فاهم. هذا الإشي ضروري إنه إحنا نتعلمه. الحمد لله أنا بالعادة أنا ما بشرب كحول كتير، وأنا ما بحب خنزير كتير كمان الحمد لله. عشان حبيبي السابق عن جد أنا كان في تعتير منه. لما كنت معه أنا ما أكلت لحم الخنزير. طبعا هلا ما رح تاكلي بالمرة لا كحول ولا هلا عن جد خلص خول وخنزير كل شيء خلص، عشان هيك أسهل يعني. ومش بس أسهل، تعرفوا إنه يعني كل إشي رب العالمين بيحرمه بيكون له حكمة جنة. يعني إحنا ما بناكل خنزير لأنه خنزير مو كويس. صح. الكحول بذهب العقل. بفهم. بتخلي الواحد يعمل شغلات مو منيحة. صح. فكل إشي حرام معناته له سبب مقنع، مش بس حرام. أيوة. نعم. جنة شفتك لما بالفيديو على قناتك لما أعلنتي إسلامك ونطقتي الشهادة بكيتي. صح. شو كان شعورك؟ أنا كتير شخص عاطفي بالأول. زيي. وأنا كنت كتير متشوشة وأتعاية في الحياة، وكان بدي دين من زمان، بس يعني أخيرا قررت. يعني حسيت عن قناعة وقدام كل الناس، هي خلص تأكدت وقتها إنه هذا الإشي اللي أنا بدي إياه، وأخيرا الحمد لله. فشعوري يعني حلو والله عن جد، والله يثبتك يا جنة. في إشي تغير جواتك بعد ما أسلمتي؟ شعور شو حسيتي؟ أنا ما راح أو ما أفكر عن في زي ديانات تانية أو أكون زي متشوشة. بحس بالسلام already. الحمد لله. هي قصدها إنه كانت تحس بفوضى وتوتر دائما ومشاكل تواجه كتير، ما تعرف شو تعمل. فهلا أخيرا حست بسلام، هذا الإشي شبه انتهى بداخلها. فهو السلام الداخلي يعني الحمد لله. أنا بلشت أصلي كمان كل يوم، بس مرة واحدة بس بصلي كل يوم. شو الصلاة اللي بتصليها كل يوم؟ آخر شيء عشاء. العشاء. بتعرفي تصلي 4 ركعات؟ 4 بس. السنة هيدا لسه بعد.
سنة نبوية الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعملها فإحنا بنقتدي فيه. بس أهم شيء الفرض هلا، إحنا نتعلم الفروض ونتعلم الأشياء الأساسية بعدين إن شاء الله يعني نتعلم الأشياء الثانية. نعم. جنة، ليش اخترتي الإسلام؟ ليش اخترت الإسلام تحديدا؟ أنا حسيت إنه في سلام في إسلام، بس عشان أنا حاولت أدرس المسيحية ورحت الكنيسة عدة مرات كمان، بس دائما أنا وقفت، ما بقدر يعني أستمر، ما بعرف ليش. تحسي إنه الدين المسيحي كان قريب منك مثلا ولا الإسلام أكثر؟ الإسلام كان أقرب لقلبك. الله إذا بده يهدي إنسان بيشرح صدره للإسلام، فالله بحبك. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. جنة، الأذان لما كنت تسمعيه زمان أيام ما كنت ملحدة أكيد كنت تسمعيه، شو كان يكون شعورك؟ أنا أول ما جيت على الأردن كان 4 سنين قبل، ويعني بالأول أنا كتير حبيت أذان، يعني كانت كتير مرتاحة وبحس بالسلام. بتحسي بالسلام، تحسي إنه إشي مش زي الأغاني مثلا، يعني بتحسي فرق بين لما تسمعي أغنية كتير حلوة وبين الأذان، بتحسي فرق؟ أكون يعني كتير مرتاحة. الراحة، الاطمئنان، هداة البال. سبحان الله. تعرفي حتى الصلاة جنة، الرسول صلى الله عليه وسلم محمد حكى وجعلت قرة عيني الصلاة. شو يعني قرة العين؟ اللي هي الاطمئنان، هداة البال. مش احيانا نحكي انه هذا ابنه، واحد عنده ولد نحكي انه ابنه قرة عينه، كل راحه وحياته. فالرسول محمد حكى انه جعلت قرة عيني الصلاة، قد ما هي راحة واطمئنان وسلام. ممكن تحكي لنا ايش هو شعور الملحد؟ ما بيآمن بالإله، ما بيآمن ولا بدين، شو شعور الملحد؟ ممكن ما تتخيلوا شو شعورك كملحدة وهيك، بس أنا مع عمري يعني تعلمت عن الأديان أو ديانات كتير في كوريا، عشان هيك ما عندي أي فكرة عن الديانة أو الحياة. لما صار في مشاكل كتيرة وصعوبة في الحياة بلشت أفكر فيه، يعني عشان تايمينج أو عشان الله بده بالضبط هلا. بس كنت كتير يعني متعودة كملحدة، بس يعني حياة كتير مشغولة في كوريا مثلا، دايما يعني بركز على مصاري والشغل وهيك، يعني حياة كتير مشغولة، وعشان هيك يعني في كوريا صراحة أكتر دولة في انتحار أكتر. عشان هيك جنة بتحكي انه اكثر نسبة انتحار موجودة في كوريا عندهم، لانه ما في دين، لما يصير معهم مشاكل ما في حدا يلجأوا له، ما في راحة، فبيروحوا بيلجأوا للانتحار على الرغم من وجود الفلوس، مصاري، بزنس، كل اشي، بس ما في راحة. كيف كانت طفولة جنة؟ تتذكري موقف مؤثر صار معك بالطفولة؟ عشان انت حكيتي زي التنمر بحياتك، يعني انا كمان كان في مرة واحدة انه انا كنت كتير مبسوطة بشكل عام، بس لما انا انتقلت على منطقة جديدة عشان انا طالبة جديدة، يعني كان في تنمر وكان ممكن أصعب وقت. يعني هذا أصعب وقت في الطفولة طبعا. لما انتقلت على مدرسة جديدة ما كانوا يعرفوها بالمدرسة، كانت لمدة سنة صح؟ فكان صعب هذاك الوقت. نعم. سبحان الله، دائما بتلاقوا بكل حياة إنسان يعني عنده عدد أو مشهور أو إنسان عمل إنجازات في حياته، لما تلاقوا بحياته بالطفولة مواقف أو مر بمشاكل كتير وصلته لهاي المرحلة خلته يصير بهاي الشخصية المؤثرة. سبحان الله. ممكن تحكي لنا شو ردة فعل أهلك على إسلامك؟ ممكن مستغربين ليش أنا ما حكيت لأهلي لحتى هلا أنا اسلمت، بس أنا ما بدي أحكي لهم إنه أنا اسلمت بتلفوني، هذا كتير رود يعني. أنا بدي أحكي لهم يعني ويشي لويشي، هم أصلا كتير منفتحين خاصة بكوريا، يعني ما في مشكلة ممكن. ان شاء الله. هي بتقول انه هي حابه تخبرهم على وجها لوجه مش بالتليفون، احسن يعني، بس هم منفتحين ان شاء الله انهم بيتقبلوا. يا رب يا جنة تكوني سبب في اسلام اهلك كمان، يا رب ان شاء الله. جنة، لو يرجع فيك الزمن لورا شو بتتمنى تغيري شغلات؟ لو ترجعي هيك سنين لورا شو بتتمني تغيري شغلات معينه مريتي فيها؟ في حياتي؟ اي شيء بتتمني انه يتغير في حياتك زمان؟ ما في كتير يعني، ممكن إذا اسلمت شوي بكر أكثر ممكن أحسن لقلبك ولحياتك. شو بتحبي يا جنة تقاليد عربية عنا؟ يعني علاقات بين الناس خاصة مع جيران، وأي علاقات يعني في عزومة كتير كمان، وعلاقات كتير
منيحة بشكل عام. طب ما عندكم هيك بكوريا كثير علاقات ولا كله انشغال وبزنس وما في وقت؟ كان في زمان هيك كان في، وحتى في منطقة ريفية ممكن في يعني زي هون، بس بشكل عام أنا كنت عايشة بعاصمة في كوريا، عشان هيك عن جد كله مشغولين وكله بيركزوا على زي الشغل والمصاري هيك. فهون عندنا احنا العلاقات كثير حلوة صح؟ خصوصا لو كان السنة هاي لو لحقتي رمضان كان ما في كورونا، كثير حلو رمضان في الأردن كله يعني أنا ضيعت عشان كورونا. طيب جنة، حابة تتزوجي عربي ولا كوري؟ إذا لازم أختار يعني حدا واحد ممكن عربي. ممكن عربي. طب ليه؟ ليش؟ أنا صراحة ما جربت يعني ما بعرف، أنا كثير بحب شيء مختلف. حلو الاختلاف. طيب جنة، شو أكثر أكلة عربية حبيتيها؟ شاورما. الشاورما، والله يحب الشاورما. بس إذا بختار بطبيخ ممكن مقلوبة. اليوم عاملة أنا لجنة ملوخية، تحب الملوخية؟ كثير بحب ملوخية. وإن شاء الله يوم السبت عملت لها مقلوبة، رح تتذوق المقلوبة لأنها بتحبها كثير. كل شيء بتحبيه رح أعمل لك إياه إن شاء الله. طيب جنة يا جنة، شو حلمك بالحياة؟ حلمي أنا كثير بحب عزومة، بس بيوت كوريا كان كثير صغار يعني مقارنة ببيوت عربية، عشان هيك ما بعرف يعني بدي أعزم كله متابعين وهيك. حلو. بدي أضل في البلدان العربية، أحس بالسلام هون. حبيبتي والله احنا كمان مبسوطين انك معنا، وان شاء الله تضلي معنا يا رب دائما، نشوفك دائما. كان لقاء جميل بجنن، ان شاء الله نشوفك على قناتي وتكون معك قناتك كمان فيديوهات قادمه ان شاء الله اذا رب العالمين كتب لنا. هيك يا جماعه خلصت المقابله مع جنة حبيبتي، رح اترك لكم قناتها بصندوق الوصف عندي، ضيفوها. وجنة شو بتحبي تحكي لمتابعيني كلمه اخيره؟ بحبكم كثير. احنا بنحبك، كل المتابعين اللي بيحبوكي رح يتابعوكي كلياتهم ان شاء الله على قناتك اكيد. لا تنسوا تضيفوني على مواقع التواصل الاجتماعي، الرابط تحت بصندوق الوصف، اعملوا لايك للفيديو، علقوا لي تحت بالكومنت، وشو بتحبوا تحكوا كلام حلو لجنة بالكومنت احكوا لها تحت، ان شاء الله رح تشوفوا الكومنتات عندي كمان. ان شاء الله. بحبكم كثير، مع السلامة، باي. شكرا، ما فيش داعي تزمر. اوكي، يعني هي قصدها بدي اعطس. روحي كورونا فيروس. اوكي، يعني انا كثير بحب عزومه، بس بيت في كوريا كثير صغير يعني مقارنه بالبيوت العربيه كثير صغير. انا كثير بحب عزومه، بس بيوت كوريا بشكل كثير صغار يعني مقارنه بالبيوت العربيه. أنا كثير بحب عزومة. زمور سيارة، معلش جنة. لا حبيبي في مشكلة. وشكرا لك تبع الخضرة. سيارة الخضرة اجت تشاركنا الحديث يا جماعة، مشان الله مش هلا، مشان الله. هذا الاشي أنا كل ما أصور لازم يجي.